بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب. وعشان وقت الفيديو النهاردة محدود ب7 دقايق هقول الموضوع باختصار. زميلي في قناة البينة الدعوية الأخ أحمد سبيع بدأ حاجة هسميها تحدي الدليل على صحة الإسلام، وهو إني أعمل فيديو 7 دقايق أشرح فيه دليل على صحة الإسلام وإنه دين الله الحق. التلاتة اللي اخترتهم علشان يشاركوا في التحدي هما الأخ الشيخ أحمد السيد، والأخ معاذ عليان، والأخ الداعية أمير منير. ربنا يحفظهم جميعا ويبارك فيهم، وبطلب من أي مشاهد يعرف يتواصل معاهم إنه يبلغهم بالتحدي، وطبعا هضع روابط قنواتهم تحت في وصف الفيديو. والدليل اللي هعرضه في الفيديو النهاردة هو معجزة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم ثبت حدوثها بروايات صحيحة منقولة بالتواتر، وهي معجزة صياح جذع النخلة حتى جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم فوضع يده عليها فسكنت. معجزة صياح جذع النخلة حتى جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم فوضع يده عليها فسكنت، والمعروفة أيضا باسم معجزة حنين الجذع، معجزة مشهورة جدا ومذكورة تقريبا في كل كتب السنة والحديث. لكن قبل ما نقرأ الروايات اللي ذكرها الإمام البخاري في صحيحه، عايزين نجاوب على سؤال مهم جدا: هل الروايات دي ليها أي قيمة تاريخية فعلا، ولا دي مجرد حكايات موجودة في كتب التراث الإسلامي؟ هعرض لكم سريعا كلام لبعض المستشرقين من غير المسلمين، ونقرأ كمان للمستشرق والمؤرخ البريطاني المشهور برنارد لويس. بيقول في كتابه إسلام إن هيستوري في الصفحة رقم 105 كلام مهم جدا عن تفوق التاريخ الإسلامي، وبيقول: في وقت مبكر أدرك علماء الإسلام خطر الشهادات الكاذبة والمذاهب الفاسدة، فوضعوا علما لانتقاد الأحاديث والتراث اللي هو علم الحديث كما يدعى، وهو يختلف لاعتبارات كثيرة عن علم النقد التاريخي الحديث. ففي حين أثبتت الدراسات الحديثة اختلافا دائما في تقييم صحة ودقة السرد القديمة اللي هو في غير الإسلام، نجد أن الفحص الدقيق له أي لعلم الحديث باعتنائه بسلاسل السند والنقل وجمعها وحفظها الدقيق من المتغيرات في السرد المنقول تعطي التاريخ العربي أو الإسلامي في القرون الوسطى احترافا وتطورا لم يسبق له مثيل في العصور القديمة. وهختم بجملة أنصحك تطبعها وتبروزها للمستشرق ديفيد سامويل مارجليوث. بيقول في كتابه محاضرات عن المؤرخين العرب Lectures on Arabic Historians في الصفحة رقم 20 بيقول الآتي: قيمة الإسناد في تحقيق الدقة لا يمكن الشك فيها، والمسلمون محقون في الفخر بعلم حديثهم. يعني من الآخر كده إحنا المسلمين أساتذة علم التاريخ. مدام المسلمين قالوا إن الروايات دي صحيحة تبقى صحيحة، ومدام الروايات دي صحيحة تبقى بالفعل تاريخ صحيح. نرجع تاني لمعجزة حنين الجذع. هنعرض الروايات المذكورة في صحيح البخاري في كتاب المناقب باب علامات النبوة في الإسلام، الحديث رقم 3583 عن ابن عمر رضي الله عنهما: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب إلى جذع، فلما اتخذ المنبر تحول إليه فحن الجذع، فأتاه الرسول صلى الله عليه وسلم فمسح يده عليه. وفي الحديث اللي بعده على طول رقم 3584 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم يوم الجمعة إلى شجرة أو نخلة، فقالت امرأة من الأنصار أو رجل: يا رسول الله، ألا نجعل لك منبرا؟ قال: إن شئتم. فجعلوا له منبرا، فلما كان يوم الجمعة دفع إلى المنبر، فصاحت النخلة صياح الصبي، ثم نزل النبي صلى الله عليه وسلم فضمه إليه تأن أنين الصبي الذي يسكن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كانت تبكي على ما كانت تسمع من الذكر عندها. وفي الحديث اللي بعده رقم 3585 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول:
كان المسجد مسقوفا على جذوع من نخل، فكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خطب يقوم إلى جذع منها، فلما صنع له المنبر وكان عليه فسمعنا لذلك الجذع صوتا كصوت العشار، حتى جاء النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده عليها فسكنت. ودلوقتي هنعرض نموذجين من كلام علماء المسلمين عن المعجزة وإقرارهم بأن المعجزة بالفعل متواترة عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الإمام العلامة القاضي أبو الفضل عياض، المشهور باسم القاضي عياض، في كتابه المشهور الشفاء بتعريف حقوق المصطفى صلى الله عليه وسلم، تحت فصل بعنوان في قصة حنين الجذع، بيقول: ويعضد هذه الأخبار حديث أنين الجذع، وهو في نفسه مشهور منتشر، والخبر به متواتر، قد خرجه أهل الصحيح ورواه من الصحابة 14. وهنختم بكلام الإمام الحافظ عماد الدين أبو الفداء إسماعيل، المشهور باسم ابن كثير، في كتابه البداية والنهاية، تحت عنوان باب حنين الجذع شوقا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وشفقا من فراقه. بيقول: وقد ورد من حديث جماعة من الصحابة بطرق متعددة تفيد القطع عند أمة هذا الشأن وفرسان هذا الميدان، يعني علم مصطلح الحديث. يبقى في النهاية أقدر أقول بمنتهى الثقة هناك أدلة كثيرة جدا على صحة دين الإسلام. من ضمن هذه الأدلة المعجزات الحسية التي فعلها النبي محمد صلى الله عليه وسلم. من هذه المعجزات معجزة صياح جذع النخلة، حتى جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم فوضع يده عليها فسكنت. والقصة دي تعتبر واقعة تاريخية صحيحة، لأن الروايات اللي بتنقلها كثيرة جدا لدرجة التواتر، ومدام المسلمين حكموا على هذه الروايات بالصحة وفق قواعد وضوابط وأحكام علم مصطلح الحديث، يبقى الروايات بالفعل روايات تاريخية صحيحة، وده بشهادة مؤرخين ومستشرقين غير مسلمين. ولو عايز تتعمق أكثر في أدلة صحة دين الإسلام تقدر تراجع فيديوهات سلسلة براهين النبوة، هتلاقي رابط السلسلة تحت في وصف الفيديو. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو حاز الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.